اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. لا إله إلا الله. إن للموت لسكرات. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.